طباخ سيف الدين. اليوم نقدم لكم بروشيت ديال الصدر ديال الدجاج. هنايا عندي تقريبا كيلو شي 100 غرام ابوبري. العطريه تنحتاج الزعتر، ازير، سكينجبير، معلقه ديال السمن صغيره، انا عندي فص ديال الثومه كامل حكيتو، الملحه، الخرقوم، الزبر مطحون والسودانيه، وتنحتاج لا موطار والصوجا. بون تندير لا موطار هذا، نديرها مزيان، الدجاج تيبغي لا موطار هادو عاد نخلط معاهم الخضره، ندير فيها مطيشه والكورجيت ونديرهم بروشيت لا صوجا، وتندير العطريه هذه كامله هذا، وتنعرك وتندير نخلط مع دابا الخضره نقطعها حتى هي اونتيدي. قلت لكم الفلفله ومطيشه ونخلطها مع هادو، نزل لك السفاد. قررت المطيشه، انا خديت 4 المطيشات قطعتهم تقريبا على 8 على حسب تجي في القطيف. خديت 2 فلفلات هما قطعتهم مكاريات، وخديت الكورجيت قطعتها رونديل. دابا نعرك هادشي باش الخضره تشرب شويه ديال الدقامه، ومن بعد نبقى نزل لكم في السفاد. دابا نزلت وزدتهم حتى الصوصي ديال العجل، تيجي بحال الميكس الكري. انا درتهم شويه يتشواو فوالا تيجيو هائلين. واللي بغى الحرور يزيد ديك الطبيصه اللي فيه سميتو السودانيه وشويه د الملحه وشويه د لاموطار. ايوا بالصحه والراحه. نتلاقاو من بعد نشوفوا الطبق النهائي. الطبق النهائي درت طريقو صوتي، لوبيا سلقتها وزدت شويه ديال الثومه، زويت البرديه وشحرتها. فوالا تيجي لاصيط تجي هائله. فوالا بالصحه والراحه.